اوعى تنسى ال share ثم ال like، وما تكون متضايق، خليك دايما هادي ورايق مع مرازري وكل القنوات. تلقاني قاعد لو داير تهزني حبيبي، يعني دوز ال like يا اخي. شيف وهات الله دول التشيفين ده كلهم ناس مصالح. زول بدوري لزول خير مصلحة ده ما في، زول بدوري بيحل لك مشكلتك عنده فوقك مصلحة. وسودان ده وهات الله تشيفين الدول اللي بيشاكلوا فوق بفتنوك ده انه فوقكم مصالح، والله فوقه مصالح. ترابكم ده كلقوا بيشيلوا بودوا بيستفيدوا منه، وانتوا كمان بدل تفهموا حته دي تستفقوا بيناتكم تسلوا دولتكم تقعدوا تخربوا. الله ذاته ترى كده ورانا في ابتلاء ربنا بيبتلينا بو عشان يوريكم فايدة ده اكتر نسيتوا، وانتوا قلوبكم واسمه، عشان كده بيفتنيكم عشان تسلوا قلوبكم تصفوا نيتكم. الا قال تقعدوا قال تدخلوا واسطه وجيبوا فلان وإلان وشندك وابقى. هو ربنا ذاته قال شنو؟ هو بيبتليك، قال نبتليكم من الخوف والجوع ونقص من الاموال. وبعد ذاك رسل رساله قال شنو؟ وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون. ما قال جيبوا منظمات ودول ده يساعدونا وده يجي يسوونا. يا اخي انا ترى شيف وهات الله دول التريم ده كلهم بدوروا مصلحتهم بس. لا شيف قال لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. انت الدور هم بيساعدوك تتبع ملتهم، ما الدور يساعدوك ولا تتبع ملتهم، ولا انه منك مصلحه ولا بيتبعوك. وهات الله عشان كده أن برانا في دولتنا ما يشاكلنا بيننا، كان قعدنا نسلو دولتنا، كان سفينا نيتنا. اي زول يسفي نيته لا الله ويتمنى خير لدولته، خلاص كله بيتسلى. لكن قال تقول قال والله تقولوا لنا yes و no و yes و okay وشنو ده، ده والله زمان باعوكم. اريدكم ده فوق ذهب يشيلوا، كان لقوا بترولكم نيب يشيلوا، ترابكم يشيلوا، جبالكم الفوق وحجار السمي سمي يشيلوا. وانت اقعدوا لي اقعدوا شاكلوا. واحد فوق امنياته يتمنى له بيت ومرأة وبدور له حبة وسيلة، ينام شفتي يحققوا لك ربع من امنياتك يقتلوك. تلقى وين؟ لا في جنة تلم فوقه، ولا في آخرة تلم فوقه، ولا في نار تلم فوقه، ياكلك حطب ونار بس. ايه فعشان كده يا خي ترى هاي انا يا خي خلينا نفتح وقلنا ده خليه ينفتح، خليه ينفتح، وقلنا ده خليه ينفتح، ونقعدوا بيناتنا كي شفتوا، بيناتنا كي نقعدوا نرفعوا يدنا لا الله ده، الله ده يرفع البلاء مننا وينزل لنا الخير ويسفي لنا قلوبنا ده بيناتنا كي شفتي، ويجعل همتي وبرهان ده يتماسكوا يتحاضنوا، والجيش والدعم السري كلهم يتحاضنوا. ما اخواننا كان جيش اخواننا، كان دعم السري اخواننا، والما عنده في جيش عنده في الدعم السري، والما عنده في الدعم السري عنده في جيش، وكلنا السودانيين بيناتنا مرارا نسوي شنو؟ شن المشاكلين حس الله والنبي أنا كان أخي أكبر مني وتقاني كف كفين، وأني عندي قوة نقدر نطقيه وخليته وأخوف منه ده، ما أخوف منه لأنه هو أخي أندور له خير وأنا خليته وصلح لي ما بكى إلا أنتوا يا أخي. وهات الله أنتوا ده تقعدوا لدول دي، وهات الله دول ده خير يفتنوكم وهم هناك مرتاحين، والله تاني حاجة ما في. يا أخوانا أقول لنا خليه يفتح، أقول حقنا ده خليه يفتح. بعدين ترى والله السودان ده خير الاندو ده، عنده خير راجل إلا ناسه يا خباوة، إلا أنا يا خباوة، عشان كده ناس لقونا باكلوا فوقنا وبيبيعوا وبيشتروا فوقنا. شفتي؟ نبيعوا ذهب نودوا نبيعوا يجيبوا لنا بو أصلي يقتلونا بو. شفتي؟ وتاني القايد في قش، والقايد في راكوبه، والقايد في بيت توب، عشان شوف هم قاعدين إلا في أمارات سبع، وفي بيسلوه بنموه في بلده، وأنا قاعدين وقلنا وحات الله الدول التشيفين ده كله ماشيين كان دكاترة مننا أن السمهين، أكبر دكتور بتاع كلى في عالم سوداني، أكبر مهندس بتاع بقول له شو كهرباء، بتاع كهرباء ستمر سوداني، الثاني بتدور شو خليك من الحاجات اللي أنا ولا أعرفهم، تجار ما أعرف لك أفكار، ناس شغل، ناس خدمة، لا يا زول تلقى بيته شين، بيته ساكن من تبتبي، من تبتبي لتراب أحمر، تلقى عنده فكرة بتاعت شغل بنمينهم بيسيلوا أمانة أكتر من الدور شو، والله الله ده بريدينا وبنتينا. الا ان خباء وطماعتنا. شفتي الطمع حقنا دي، ده الخرب لنا الدنيا ده كله. ها هسه كان سالونا قال لي نشاكل شنو ولا ها يا اخوانا، الله يرفع بلاء يا رب، يا الله ارفع بلاء. شفتي نزلي لنا خير، واي دولة، اي دولة حسدانه بتاع نزل له شفتي صاروخ بتاع رأت اي، واي زول بطمع في بلدنا ده، واي رئيس تمام في بلدنا امسكي بوجابته، انت لو وجابتهم كبير ينفخ له بطنه كي ترشي. ها واي زول بدوري خير للسودان افتح له خير يا الله بحكمتك وارادتك يا الله، يا الله بواسطة الشتاء الايانين والبتفنوا الخير للسودان والبريدو سمح للسودان والبدوري خير للسودان، افتح بحكمتك ده ارفع مننا البلد يا الله، يا الله ارفع بلا دخلينا انينا بيناتنا كي نسالو نرد الليلة دي اشياء نصبه الصباح، الصباح نصبه ده نلقوا ناس ده كل يسالوا بيناتهم ويتعافوا وسليه لنا بلدنا يا رب، يا رب. اني عبدك وفخير عندك وانت خلقتيني وتنساني بحكمتك يا الله من دعوة قلبي دي، ها ودعوة الآخرين السودانيين اللي بيتمنوا خير للسودان ده، الله والنبي أرفع بلا يا الله، أرفع بلا ده مننا يا الله، أرفع بلا ده مننا بحكمتك يا أرفع بلا ده. شفتي خلينا ولا الأرفو ذاته رفعتك كيف وجيتك بس نلقوا الصبا ده، بس نلقوا الصبا ده، بس نلقونا كلنا كمتحادين بيناتنا يا الله، يا الله. وزول زول لقيتيه بدوري الشر للسودان ده كسر له راسه وكسر له كرعينه وقتي له انقرته. واي دولة طمعان في دولتنا ده اخر بيلو جيبي له زلزال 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 يرمي له ده كله يزلزل وجي شفتي زي واي اي دولة بدوري شيء لبلدنا ودي له زلزال وجيبي له فيضان بتاع مويه اي، وخلينا انينا بيناتنا كنا نحب ونتلو خيرنا اي اي تلو خيرنا. اوعى تنسى share ثم ال like، وما تكون متضايق، خليك دايما هادي والرايق مع مرات كل القنوات تلقاني قاعد. لو داير تهزني حبيبي انا دوز ال like.